شو شغلتك؟ يلا يلا يلا، عوف اللي بيدك وتعال المكتب هسه هسه. اكو مقولة تقول بأن احنا الشعب العراقي شعب حامي ودمه حار. جوهر الموضوع هو العاطفة. الدراسات تسولف وتقول انه زيادة مستويات هرمون التستوستيرون بالاضافة الى كم سالفة قتل واغتصاب. هاي التجربة تصير بلحظة توقف الدماغ عن العمل، يعني بالضبط لحظة ال shut down.